تشقق الحديث بين ملائكة الله عن الخلق وعبادتهم ومعصيتهم أو طاعتهم. قال قائل منهم: ما على الأرض اليوم خير من أيوب، إنه مؤمن قانت ساجد عابد، بسط الله في رزقه وأنسأ في أجله، وفي ماله حق معلوم للسائل والمحروم، وأيامه عبادة لربه وشكر لنعمائه، وعبادته حجة على الأغنياء والمترفين إليه من خلقه، فكلهم ظاهر قوله وصدق دعواه. سمع إبليس قولتهم ولم يكن محجوبا عنهم أو بعيدا عن ساحتهم، فساءه أن يكون رجل في الأرض يعبد الله كما يعبده أيوب، وهمه في الأرض إغواء للصالح وإفساد للمؤمن ووسوسة للطائع المذعن، فخف إليه يغويه أو يضله، فوجده امرأ يمرح في مطارف النعمة ويجول في حقول الثراء، ولكنه لم يبتره الغنى ولم يغويه المال، فهو أبدا لاهج بذكر الله، بر بأهله، يطعم الجائع ويكسو العاري ويفك العاني ويبسط وجهه للعافي، ثم هو يرد للظالم ويعلم الجاهل وينشر العلم والمعرفة بين الناس. فحاول أن يقترب من قلبه أو يوسوس إليه وراء أذنه، وأن يزين له الدنيا ومجاليها، وأن يزهده في العبادة وما فيها، ولكنه وجد أذنا صماء وقلبا أغلف عن الهوى. وجده من عباد الله المخلصين الذين ليس لهم عليهم سلطان، فكره ما رآه وحسبه ما لقى من أيوب، ثم رجع إلى الله ووقف منه الموقف الذي كان يقفه منه من قبل أن يطرده من رحمته ويقسيه عن سدته، وقال: يا رب، عبدك أيوب الذي يعبدك ويقدسك ويهتف قلبه بذكرك ويلهج لسانه بتسبيحك وما يعبدك تطوعا عن نفسك ولا نافلة من عندي، إنما يعبدك ثمنا لما منحته من مال وبنين وما أزبخته عليه من ثروة، وطمعا في أن تبقي له ماله وتحفظ له دنياه، ألوف من الغنم والإبل ومئات من البقر وعدد من الفدادين والعبيد وبنون وبنات وأرض عريضة وحقول خصيبة. أليست هذه النعم جديرة بأن تعينه على شكرك وأن تحمله على عبادتك خشية أن يمسها الزوال أو يصيبها الفناء؟ فعبادته مشوبة بالرغبة والرهبة، مشربة بالخوف والطمع. انزع منه هذه النعمة وجرده من هذا الثراء، فإنك تراه وقد خرس لسانه عن ذكرك وأعرض قلبه عن طاعتك. قال الله تعالى: إن أيوب عبد مؤمن خالص الإيمان، لا يعبدني إلا لما يراه من حق العبادة، ولا يذكرني إلا لما يعرفه من حق الذكر. ذكر وعبادة مجردان عن حب الدنيا، بريئان من المطامع والأغراض. ولكن ليكون أيوب قبسا وهاجا في الإيمان ومثلا عاليا في الصبر واليقين، قد أبحتك ماله وعقاره، اجمع لهما جنودك وأعوانك وشيعتك وحزبك، وافعلوا بهما ما تريدون، ثم انظروا ما تنتهون. فنقص إبليس على أعقابه وراح يجمع الشياطين من شيعته وأوليائه، وأوحى إليهم أن الله رخص له في مال أيوب يذهب به ويفنيه، وأنه يطمع في أوليائه أن يصنع كل منهم في الإهلاك نصيبه، ليعود أيوب مجردا من ماله، ثم يرجع بعد ذلك سليبا من إيمانه. فانطلقت الشياطين وفعلت أفاعيلها حتى أتت على الغنم والإبل والأتن والعبيد والناطق والصامت والأخضر واليابس، وأصبح بعدها أيوب فارغ اليدين صفر الراحتين. أما إبليس فتمثل لأيوب رجلا وقال له: إن النار قد أتت على ثروتك من قواعدها، وقد هلك الزرع والضرع وذهب المال والنشب، ووقف الناس أمام هذا واجمين مبهوتين، من قائل يقول: إن أيوب ما كان إلا في غرور من عبادته وضلال من زكاته وصلاته، وآخر يقول: لو أن الله استطاع دفع شر وجلب خير لكان أيوب أولى بذلك وأجدر. ومن آخر يقول:
إن الله لم يفعل ما أراد إلا ليشمت به عدوه أو يفجع فيه صديقه. وظن إبليس بما ألقاه من خبر فاجع ونبأ مروع أنه سيزحزح من إيمانه أو يفسد من جنانه، ولكن أيوب كان أقوى إيمانا وأشد إذعانا وأعمر بالتقوى قلبا وأحكم ما يكون رأيا ولبا. قال: عارية الله استردها، وديعة كانت عندنا فأخذها، نعمنا بها ظهرا، فالحمد لله على ما أنعم وسلبنا إياها اليوم، فله الحمد معطيا وسالبا، راضيا وساخطا، نافعا وضارا. هو مالك الملك، يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء، ويعز من يشاء ويذل من يشاء. ثم خر لله ساجدا وترك إبليس خزيان ينظر، ولكن إبليس رجع إلى الله يحاول أن يحوك للشر ثوبا جديدا وينسج للإغواء رداء جديدا، وقال: يا رب، إن أيوب وإن كان لم يقابل النعمة إلا بالحمد والمصيبة إلا بالصبر، فليس ذلك إلا اعتداء بما يعتز بهم من أولاد، وأنه يطمع أن يشتد بهم ظهره ويستد عضده، فيرد إليه ما ذهب من ماله ويرجع ما فقد من ثروته وعقاره. وإن سلطتني على أولاده أفعل بهم ما يكره، فأنا موقن أن أيوب سيصير أشد ما يكون كفرا وجحودا، وأعظم ما أرجو منه جهلا وعنادا، فلا أشد من فتنة الولد ولا أحفظ للنفس من الفجيعة فيهم. فأجاب الله قائلا: لقد سلطتك على ولده، ولكنك سوف لا تنقص ذرة من إيمانه أو تذهب بقطرة من صبره وعزمه. انصرف إبليس ودعا إلى شيعته وحزبه، وذهبوا إلى حيث يقيم ولد أيوب في قصر مشيد بين نعمة ضافية، فزلزل قصرهم حتى تصدع بنيانه ووقعت حيطانه، وأصيبوا جميعهم وفنوا عن آخرهم. ولما بلغ إبليس ما أراد، ذهب إلى أيوب متمثلا في رجل ينعاهم، وقال له: لو رأيت أولادك اليوم قتلى مدرجين، هذا مجروح وذاك مجدوح، لعلمت أن الله لم يكافئك بعبادته ولم يرعك حق رعايته. فاستعبر أيوب وبكى، ولكنه قال: الله أعطى والله أخذ، فله الحمد معطيا وسالبا، ساخطا وراضيا، نافعا وضارا. ثم خر لله ساجدا وترك إبليس يكاد يتميز من الغيظ ويتمزع من الحنق. ثم رجع إبليس إلى الله يقول: يا رب، لقد ذهب المال عن أيوب وفنى الولد، ولكنه لا يزال في عافية من بدنه وصحة من جسمه، وإنه لا يعبدك أملا في أن يعود المال ويرد الولد، ولكن سلطني على جسمه ورخص لي في أن أنال من عافيته. وأنا زعيم أنه لو مسه الداء وأنهكه السقم وأدنفه المرض أن يهمل عبادته ويخلع ثوب طاعتك ويشغل بأسقامه عن ذكرك. فأراد الله أن يجعل من أيوب عبدا مؤمنا صابرا شاكرا، تكون قصته عبرة للمصابين وعزاء للمكروبين وسلوى للمرضى والمحرومين، وليكون أيوب على الظهر المعلم الأول للصبر والمثل العالي في الإيمان، وليرفع في الدنيا ذكره ويعلي في الآخرة مقامه. فقال لإبليس: لقد سلطتك على جسده، ولكن حذاري أن تقترب من روحه ولسانه وعقله وجنانه، فإن فيها سر إيمانه ومظهر دينه وعرفانه. فذهب إبليس في كيد ونفخ في أيوب، فاستحال سقيما مريضا مدنفا عليلا، ولكنه ما ازداد إلا إيمانا وما ادرع إلا صبرا وحزما. وكلما ألح عليه الداء وتخونه السقم ازداد شكره وإذعانه وتقوى إيمانه ويقينه. ومرت الأيام وتحضرت الأعوام، وأيوب لا يزال على شكاته، حتى هزل جسمه وذهب لحمه وأصبح منقوف الوجه شاحب اللون، لا يقر على فراشه من الألم. ففر عنه الصديق وجانبه الرفيق، ورغبت عنه شيعته ومن حوله، إلا زوجه الرؤوم العطوف، فإنها
تحنت عليه ما وسع قلبها الحنان، وعنيت به ما استطاعت إلى ذلك سبيلا، ورفت عليه بجناحيها وبسطت له أكناف قلبها، وما شكت إلا هموما تساورها من آلامه ومخاوف تحذرها على حياته، ولكنها ظلت أيام مرضه حامدة راضية مؤمنة. أما إبليس فقد أعياه أمر أيوب، وشق عليه ما رآه من إيمانه ويقينه، وأهمه ما صادف من الإخفاق، فجمع أعوانه مرة أخرى، وشكى إليهم ما امتنع من أيوب وما يستلئم به من إيمان وصبر، بعد أن سلط على ماله وولده فلم يزدد إلا إيمانا وشكرا، وبعد أن سلط على جسده فما فطر لسانه عن ذكر الله، وما تزعزع قلبه عن الإيمان بالله. فقالوا: أين مكرك وحيلتك وتلطفك في الوسوسة وحسن تأتيك في الإغواء؟ بطل كل ذلك في أيوب. فقال أحدهم: لقد أخرجت آدم أبا البشر من الجنة، فمن أين أتيته؟ قال: أتيته من قبل امرأته. فقال: فشأنك في أيوب من امرأته؟ قال: أصبتم الرأي ولم تجاوزوا الحق. وانطلق إلى امرأته وهي في بعض شأنها مع أيوب، وتمثل لها رجلا وقال: أين زوجك؟ قالت: هو هذا، عميدا وقيظا يتضور من الحمى وينقلب مما ألح عليه من الداء، لا هو ميت فينعى ولا هو حي فيرجى. فلما سمع قولها طمع في إغوائها، فأخذ يذكرها بما كان لزوجها في صدر شبابه وغضاضة إيهابه من صحة وعافية ونعمة ضافية، فأعادت لها الذكرى الأشجان، وأثارت لديها كوامن الأحزان، ثم أخذ يدركها الضجر وينساب إلى قلبها اليأس، وذهبت إلى أيوب وقالت: حتى متى يعذبك ربك؟ أين المال؟ أين العيال؟ أين الصديق؟ أين الرفيق؟ أين شبابك الذاهب؟ أين عزك القديم؟ قال: لقد سول لك الشيطان أمرا، أتراك تبكين على عز فات وولد مات؟ فقالت: هل دعوت الله أن يكشف حزنك ويزيح بلواك؟ قال: كم مكثت في الرخاء؟ قالت: 80. قال: كم لبثت في البلاء؟ قالت: 7 سنين. قال: أستحي أن أطلب من الله رفع بلائي، وما قضيت فيه مدة رخائي، ولكن يخيل لي أنه بدأ يضعف إيمانك ويضيق بقضاء الله قلبك، ولئن برأت وأتتني القوة لأضربنك 100 صوت، وحرام بعد اليوم أن آكل من يديك طعاما أو شرابا، أو أكلفك أمرا أو عناء، حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا. ولما رأى أيوب أنه قد أصبح وحيدا فريدا، وقد اشتد آلامه وتضاعفت أسقامه، فزع إلى الله، لا متسخطا ولا متبرما، بل داعيا متحننا، وقال: يا رب، إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وإلى هذه الساعة كان أيوب قد بلغ غاية الإيمان، وصمد لوسوسة الشيطان، واضطرع بصبر عجيب، واحتمل هما تنوء به الجبال، وبلغ ما أراد الله له من أن يكون مثلا عاليا للصبر ورسولا من رسل الإيمان. فاستجاب الله دعاءه وأصاغ لشكواه، وأوحى إليه: أن اركض برجلك ينفجر لك نبع الماء، فاشرب منه واغتسل به، تعود إليك صحتك وترد إليك قوتك. فما شرب واغتسل حتى اندملت قروحه وبرأت جروحه، وصح جسمه وصلح بدنه، ونسل عنه المرض، وعاد أكمل ما يرى صحة وعافية. وكانت زوجه قد رق قلبها له وحدبت عليه، ولم تطاوعها نفسها الكريمة أن تتركه وشأنه، وقد لزمته من أول مرضه، وكانت من قبل قد شاركته في نعمائه، فرجعت إليه تعاوده إصلاح شأنه والقيام بأمره. فرأت عجبا، رأت شابا مكتمل الشباب، غص الإهاب، مكتنز اللحم، وافر المنة والقوة، فأنكرته بادي الرأي، ولكنها ما عرفته حتى عانقته، وحمدت الله على ما رد إليه من صحة وعافية، وهو أوفى ما يكون إيمانا ويقينا.
ثم أوحى الله إليه أن خذ حزمة من القش واضرب بها زوجك ضربا خفيفا رقيقا رخصة لك في يمينك ورحمة بهذه المخلصة المؤمنة التي احتملتك في مرضك وشاركتك في آلامك، وجازاه الله على صبره فرد عليه ماله ورزقه ولدا أضعاف ولده، إذ كان مثال العبد المؤمن الأواب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رزقنا الله وإياكم الإخلاص في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.